النهارده اول يوم لشقه هنشتغلها في العباسيه. كنت في المكتب وقعدت اشتغل شويه لغايه ما الصناعيه والمقاولين يجوا، وعلى الميعاد جهزت واتحركت. عدينا على ارابيلا مول وطلعنا الكوبري وخدنا المحور بالكامل. هنا احنا وصلنا العباسيه، ده الميدان والشقه هنخشها من على ناصيه الصيدليه دي. الشقه بالكامل طبعا هتتفور، وهننزل كل المخلفات والرش بالونش. تعالوا نطلع ونشوف الدنيا عامله ايه من فوق. الشقه طبعا دور اخير والسطح مش معزول، واضح جدا الحديد اللي موجود في السقف مصدي، وكفر الخرسانه واقع بسبب الميه. دي الصاله بتاعتنا، هنهدي طبعا الحيطه دي ونعمل امريكان كيتشن عشان نوسع الدنيا. البابين بتوع الغرف هيترحلوا برضو عشان نظبط الفرش، وهننقل الحمام مكان المطبخ والمطبخ مكان الحمام. الشباك هيتشال ويتغير خالص، وجزء هيتعمل مباني. كل الابواب دي هتتغير، والسقف بالكامل جبسون بورد. مشكله الرطوبه هتتعالج والسقف هيترمم بالكامل. احنا كشفنا اهو في الاوض وشايفين الدنيا عامله ازاي. الاسلاك كلها هنسحبها، والسباكه كلها هتتغير، والارضيات بالكامل هتتكسر. حتى الصرف اللي في المنور هيتعدل، والسطح هيتعزل. وبعد ما خلصنا خدنا بعضنا ورحنا على فرع اتول في العباسيه. جبت ايس كريم وطاهر جاب كيك باللوتس. الايس كريم ما كانش بطال، وبالنسبه لي كويدر احسن حد باكل من عنده ايس كريم. بيكون الطعم غني واحلى. قولوا لي بتحبوا تاكلوا ايس كريم منين، ومتحمسين تشوفوا الشقه بعد ما تخلص ولا لا. خلصنا ومروحين، سلام.